هذا سؤال يقول: نصيحتكم لمن ينشر في وسائل الإعلام كل ما يصل إليه. لا يجوز هذا لا يجوز أن ينشر كل ما وصل إليه، بل عليه أن ينشر الحق الذي ينفع الناس ويرد الباطل الذي يضر الناس، يميز بين هذا وهذا، وإن كان لا يستطيع هذا فإنه يبلغ من عنده من استطاعة لمقاومته. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. نعم.